سؤال، إذا اليوم نحن عملنا حملة مثل أبشري حوران بالغوطة الشرقية، سميناها أبشري الغوطة الشرقية، هل منحصل أموال بملايين الدولارات مثل أبشري حوران ولا ما حدا لحدا؟ هل تجار عربيني اللي هن لحالهم بالمكفى وكل تجار الغوطة الباقيين بالمكفى بينتخوا وبيساعدوا وبيدفعوا؟ اليوم إذا تم هذا الأمر بساحة كبيرة بالغوطة الشرقية وتصوير بث مباشر، ويلا تبرعوا يا أهل الخير، منشوف أسمائهم من المتبرعين هدول التجار كلهم اللي عندهم شركات ومعامل. حلو هيك حملات الواحد يغار منها ويعملها بكل منطقة. خلينا نشوف الغوطة اليوم كتير بحاجة دعم. إذا بنعمل حملة أبشري الغوطة الشرقية أتوقع نحصد كمان ملايين الدولارات، وإن شاء الله هيك بركي التجار بيشوفوا إنه إذا بس مباشر والعيون عليهم بيتبرعوا وبيدفعوا أموال بمبالغ خيالية. بركي إن شاء الله هنن بيحبوا الشهرة. بدنا كل شي على العلن لحتى الكل يتشجع، ولحتى عن جد نشوف الناس عم تتحمس بالدفع أكتر، سواء بناس مدنية عم يدفعوا مبلغ 5000 ليرة، ولا تاجر عم يدفع 10 ملايين دولار و15 مليون دولار، ولا الدولة كمان عم تساعد بمبالغ كمان لدعم المنطقة. وخلي هالأهالي ترجع على بيوتها من بعد هيك حملة أبشر الغوطة الشرقية، ترجع تعمرها وتعملها من جديد وتبنيها، لأنه في كتير ناس لاغية فكرة الرجوع على البلد لأنه بيتها ماله تمام ومهدم وما لها قادرة على التكاليف. حتى نشوف التجار يلي لساتهم نايمين واللي لساتهم مفكرين انه هنن مالهم مجبرين بالغوطة الشرقية او بعربين بعين ترمى بزملكا، لازم الكل يتوحد بهذا الوجع ويعطي كل حدا قدر المستطاع اللي بيقدر عليه. نحن هنساعد من برا وانتو ساعدوا من جوا، واللي بنقدر عليه بنجمعه، لأنه الأمم المتحدة قدرت إعادة إعمار البنية التحتية بسوريا ب400 مليار دولار كمرحلة أولى. تخيلوا هذا المبلغ كمرحلة أولى. فاليوم نحن قد ما كان المبلغ تافه هو بيساعد، إذا كان 5000 سوري بيساعد، 10000 بيساعد، كل واحد حسب استطاعته. خلينا نشوف عن جد التجار يلي بالغوطة الشرقية شو ممكن يعملوا. هل إذا كانوا تحت الضوء بيسطع نجمهم أكتر وبيساهموا بالدفع أكتر وبيورجوا إنه نحن موجودين، ما بتهمنا غايتهم، المهم يدفعوا. لهيك بنتمنى من كل قلبنا اليوم تنظيم فعالية لعيونك الغوطة الشرقية أو أبشري الغوطة الشرقية أو كرمال الغوطة الشرقية، ضروري جدا. بالإضافة لكل منطقة موجودة بكل محافظة كمان يعملوا لها هيك شي، وتكون هي ترند هي السنة، مو بس الأغاني ترند والمسخرة ترند، خلي تطلع هي الحملات والفعاليات ترند. خلينا نغار من بعض بالشي الإيجابي، هذا الشي بيفيدنا كتير. كل واحد يتبرع باللي بيقدر عليه وما حدا رح يلومه، بالعكس تماما. أنا بس نفسي شوف التجار تبعت عربين شو بدهم يعملوا، هدول اللي عليهم العين كتير يعني. خلينا نشوف قديش بدهم يدفعوا، بلكي إذا كل شي على المكشوف بيحاولوا يشوفوا حالهم هيك، معلش بس ادفعوا.